كون جاو عندي والديا ومالي في البلاد، والله ما نحط رجلي في اوروبا هذه، والله ما نحط رجلي في اوروبا هذه. لا، فهمت واش قال لك؟ فهمت. Ça veut dire هو ni père ni père ni mère. Père ni mère. كان صغير، باباه ويماه داروا accident، غير هو سلك، ما عنده لا خاوته، ما يعرف عمومه وما يعرف خوالو، فهمتني؟ Oui, c'est vrai. والله قسم بالله ما الله اخويا، عندك الله، شوف الله والله عنده ربي. ما يتخلاش عليك، والله ما يتخلى عليك ربي، ما انا يتخلاش. كون جاو عندي والديا ومالي في البلاد، والله ما نحط رجلي في اوروبا هذه، والله ما نحط رجلي في اوروبا هذه. كون كانوا عندك والديك ما تجيش. ما نجيش الغربة، نرقد تحت رجل ما ونبوس رجل ما يمشي، الله يرحمها. الله يرحمه الله ويوسع يرحمها عليها. ويوسع عليها من الدنيا الاخرى، الله يرحم جميع الشهداء. مسلمين. المسلمين. خويا محمد، انا بصراحة كنشوف خوتي يعني كيمروا بهاد الظروف هذه، وما كاينش شي واحد يجي يتغرب وما غيمرش بهاد الظروف، باش تكون واضح. السكر diabétique عميمو، diabétique، هاي l'insuline، jamais شفت واحد مريض l'insuline ومريض بالسكر ويبات برا. يعني انت مريض بالسكري وكتبات برا؟ سيدي من jamais صرا. والدولة ما كدير والو في ما راسها. دارت لي والو خويا. انا نقول لهم راني مريض بالسكر ونرقد برا، يقول لي واش راح نديرو لك حنا، واش راح نديرو؟ خوتي سمعوا مزيان. يدينا. حنا في باريس، حنا في العاصمة د فرنسا، حنا في ال centre de باريس. هادو خوتنا، كما انت كتفكر تجي لهنا لاوروبا، مرحبا بك، تجرب، ربما يكون عندك الزهر احسن من هذا السيد وحسن من هذا السيد وحسن مني، ولكن الواقع هو هذا. الاخ ديالنا يتيم، مريض بالسكري، والدولة.